أغرب اكتشاف حصل بالقرن ال21. لا، ده بالتاريخ كله. مدينة كاملة تم اكتشافها تحت الأهرامات. دي حاجة معقولة؟ يكونش المدينة دي هي أطلانتس المفقودة؟ لا، مش بس كده، كمان ده تم اكتشاف 8 أعمدة تحت الأهرامات، عمقها يوصل ل 2 كيلو متر تحت الأرض. انتوا متخيلين الحجم؟ البحث ده والاكتشاف تم على عمله 3 علماء عن طريق تقنيات متطورة يطلق عليها باسم سار، ومن خلال التقنية دي قدروا يشوفوا ايه هو اللي تحت الأهرامات. بس هنا بقى السؤال، هل اللي هما بيقولوه ده حقيقي ولا هما بيقولوا كده عشان يجذبوا الانتباه؟ السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو النهارده مفيش حد يقدر يستوعبه. بص، هو موضوع عمل ضجة كبيرة قوي، وكل الناس سواء انه كان عندنا او عند الاجانب بيتكلموا عليه. والموضوع ده هما انهم يكتشفوا 8 اعمدة تحت الاهرامات، طولهم يوصل لضعفين طول برج خليفة تحت الاهرامات. انت متخيل؟ الشيء اللي انتوا شايفينه ده بيقول لك ان الاهرامات كانت مرتفعة على 8 اعمدة، والاعمدة دي ارتفاعها او عمقها تحت الارض 8 كيلو متر. فالشيء ده كان غريب جدا، وبيفتح نظريات قدامك كتير قوي. واحدة منها بيدل على إن في هناك مدينة كاملة تحت الأهرامات. فصدقوني فيديو النهاردة هيكون فيه معلومات كتير أوي وهيعجبكم. بص يا عزيزي، احنا طول عمرنا قاعدين بندرس في مدارس ان الاهرامات دي كانت مقابر بنوها للملوك بس الغريب ان كل ما العلم بيتطور احنا قاعدين بنكتشف حاجات غريبة جدا. علما ان الاهرامات بقالها 5000 سنة مبنية، فالشيء ده ان دل فانه بيدل على تطور الحضاره المصريه قبل 5000 سنه. اول حاجه ان العلماء اكتشفوا بتقنيه المسح دي وجدوا 8 اعمده موجوده تحت هرم خفرع. ما اكبر بقى ان العمود الواحد طوله 2 كيلو متر تحت الارض. عارف انت بتتكلم عن ايه؟ انت بتتكلم عن طول ضعف برج خليفه وشويه كمان. لا مش بس كده، كمان المريب اكتر انهم اكتشفوا ان الثمان اعمده دي لها قواعد تحت الارض، كل عمود ليه مكان بالقاعده دي. ومش بس كده، كمان بيقولك ان التقنيات دي وجدت مدينة كاملة تحت الاهرامات. المدينة دي متكونة من 8 ابار حلزونية، عمقها يوصل ل 648 متر تحت الارض. اكنك بتحكي كده عن مدينة مائية تحت الاهرامات. لا وايه كمان، ده اداك وصف للثمان ابار دول. بيقولك انهم بدأوا عند قاعدتين مكعبين تحت، كل واحدة منهم حجمها 80 متر مكعب. يعني انت قاعد تتكلم عن مبنى كامل موجود تحت الارض، وانتوا مفكرين بس كده؟ لا، دي مجرد مقدمة، لسه اللي جاي اتقل. وما قالوش بس ان هو تحت هرم واحد اللي هو هرم خفرع، لا ده قالوا ان هو تحت الاهرامات كلها، يعني تحت 3 اهرامات. ده بص، قبل ما نتاكد من مصداقيه الكلام ده ان كان هو صح ولا هو اي كلام وخلاص عشان يركبوا الترند، خلينا نتكلم عن لغز الاهرامات اللي عقد العالم السنين اللي فاتت كلها. الاهرامات من زمان لغز حير العلماء والمؤرخين كلهم. ليه؟ لانه استحاله اي حد يقدر يعمل بناء زي الاهرامات دي، محدش يعرف يعملها تاني. قبل 5000 سنة، قبل وجود المعدات المتطورة الموجودة عندنا دلوقتي دي، عايزك تتخيل عزيزي المشاهد، تخيل معايا إن الحجرة الواحدة اللي في الأهرامات يوصل وزنها ل 8 طن. عارف يعني إيه 8 طن؟ يعني أنت قاعد بتتكلم عن 100 ولا 150 عربية. فلو تقعد تفكر بينك وبين نفسك كتير قوي هتلاقي ان الانسان البشري العادي ما يقدرش يشيل الحجره بالوزن الهائل ده كله، غير التقنيات المتطوره اللي عندنا دلوقتي دي. ومش بعشوائيه، انت قاعد بتتكلم عن كل التفاصيل سواء كانت هندسيه او فيزيائيه او حتى علميه. فازاي بشر طبيعيين قدروا ان هم يشيلوا الحجاره اللي وزنها 8 طن دي ويروحوا يبنوا بيها الاهرامات؟ حاجه مش منطقيه، صح؟ كده انتشرت نظريات كتيره قوي عن الاهرامات. في نظريه بتقولك ان اللي بنوا الاهرامات هم الفضائيين، لان مستحيل اي بني ادم بشري يقدر يشيل وزن الحجاره دي. في نظرية تانية بتقولك إن اللي بنوا الأهرامات دي هم أشخاص عمالقة، لو مش ناس عمالقة مش هيقدروا يشيلوا حجارة وزنها 8 طن ويبنوا بيها الأهرامات مع الفتي بقى. وفي ناس تانية بتقولك إنهم لغوا قانون الجاذبية عشان يقدروا ينقلوا الحجارة بسهولة ويبنوا الأهرامات. وفي نظريات كتير أوي اتكلمت عن بناء الأهرامات، فما تعدش. كل ليه ده بقى؟ عشان مفيش اي حد قدر يوصل بكلام منطقي عن طريقه بناء الاهرامات دي. بس المصريين ردوا وقالوا انهم هم اللي بنوا الاهرامات دي بطريقه ذكيه واحترافيه عشان تكون مقابر لملوك مصر القديمه. ما تيجي تسالهم هم بنوها ازاي، يقول لك عشان هم استخدموا قوانين الفيزياء عشان يقدروا يبنوا الحاجه اللي هتخليهم يخلطوا في التاريخ مدى الحياه. بس لما تيجي تفكر بمنطقيه هتلاقي نفسك بتقول ايه؟ طب ايه هي الحاجه المتطوره اللي ظهرت بعد الفتره دي اللي خلاهم يقدروا يبنوا الحاجه دي، اللي احنا رغم التطور الرهيب اللي احنا عايشين فيه ده مش عارفين حتى نبني حاجه زيها؟ لقيت سبب منطقي واحد، اللي هو بيقول لك ايه؟ بيقول لك ان الفراعنه اللي كانوا عايشين من 5000 سنه كانوا متطورين جدا جدا، وكان عندهم اساليب علميه وتطور اكتر من اللي احنا عايشين فيه ده. المشاهد، انت لو الاهرامات دي درستها وفهمتها صح، كل سنتيمتر فيها مدروس دراسه، بعدها عن الشمس مدروس بالملي، بعد الحجر عن الحجر مدروس، وفتحات التهوية مدروسة 100%، الغرف الموجودة جوه الأهرامات مدروسة ومحفورة بالملي، مفيش غلط.
وفي نظريات تحكي وتقول لك ان الاهرامات دي كانت ابواب للعوالم السفليه، يعني يقولوا لك ان في تحت الاهرامات نقطه بتخليك تسافر عبر الزمن. دي مجرد نظريه، مفيش حاجه مظبوطه ليها. حتى نظريه بقى كتير قوي بيتكلموا عنها، اتكلمت عنها مايا صبحي اتوقع في لقاء، واللي هي انه الاهرامات كانت مصدر توليد الطاقه لاهتزازات اكبر بكتير قوي تحتها. النظريات دي اللي بسببها هي سبب موضوع النهارده، موضوع بس انتشر في الاوساط العلميه والاعلام والغرب كله بيتكلم عنه. ازاي؟ طب بس الغريب انه مصر اللي هم اصحاب الشأن ما اتكلموش عن اي حاجه خالص، علما ان ممكن الاكتشاف ده ممكن ينقل الاثار المصريه والسياحه نقله مختلفه تماما. يعني مثلا خبر زي ده ممكن يخلي مصر الدولة الأكثر زيارة للسياح الفترة الجاية. مصر أول ما طلع الموضوع فضلوا ساكتين خالص، وبعدين رجعوا وردوا رد غريب قوي. طلعوا المصريين ونفوا الكلام ده، على رأسهم الباحث زاهي حواس اللي قال إن كل الكلام ده مش صح ومفيش عليه أي دليل خالص، ومش منشور بأي مجلة علمية محترمة. وقالها بالحرف، قال إن الشائعات دي صدرت من متخصصين ما يعرفوش اي حاجه عن التاريخ المصري. وقال انه المجلس الاعلى للاثار ما اداش الاشخاص دي اي تصريحات ان هم يشوفوا ايه اللي تحت هرم خفرع. قال كمان الدكتور زاهي حواس ان قاعده هرم خفرع منحوته ارتفاع حوالي 8 متر، ومفيش تحت القاعده دي اي اعمده، كمان ان مفيش اي حد جرب او فكر ان هو يحفر تحت الاهرامات. وقال كمان انه كل اللي قال عن وجود 8 اعمده تحت الاهرامات مفيش اي دليل علمي بيدعم الكلام ده، انه مفيش اي بعثات علميه تحت هرم الملك خفرع بالوقت الحالي ده هو رد الدكتور حواس. ما كانش بامكانه اي لازم ان هو يعطي ادله وتفاصيل اكتر من كده. عشان كده ردة فعل الناس مع الدكتور ده كانت عنيفه جدا، بدأوا يشككوا فيه ويتهموه بالفساد هو شخصيا. طبعا ليه الناس كمان والمجتمع الغربي بدأوا ان هم يشكوا بالدكتور ده؟ المجتمع الغربي زي ما قلت لك في الاول ان هم كانوا بيقولوا ان اللي بنوا الاهرامات دي هي الفضائيين، انه المصريين جم اخدوها على المستريح، بس لانهم سكنوا في المنطقه دي ولقوها جاهزه. اجانب بالهم متكعبل قوي ان هو ازاي المصريين قدروا يعملوا حاجه بالجمال والتطور ده. الجزء التاني من الغرب مقتنعين ان الاهرامات دي هو عباره عن كتله من الصخور متراكمه فوق بعضها. بقى موضوع اغبى الناس ليه بقى؟ لانهم اتجاهلوا الطريقه الهندسيه اللي اتبنت بها الاهرامات دي. السقوف المعلقه الموجودة في الأهرامات غير عن الدقة الهندسية المتناهية اللي معمولة بعد 5000 سنة. انت متخيلين؟ يعني هي معمولة قبل 5000 سنة، لحد النهاردة مش هنقدر نعمل زي الأهرامات ولا حتى حاجة مقاربة ليه. فهل من المنطق ان احنا نصدقهم في فكرة الثمان الأعمدة الموجودة تحت الأهرامات؟ ده عبارة عن فكرة مضللة وكاذبة منتشرة في الإعلام الغربي، مفيش أي دليل ان الأشخاص دي حتى الصور اللي هم مصورين بيها الأهرامات صور عن طريق الأقمار الاصطناعية. يعني مش معاهم اجهزه وفحصينها ومصورين ارض الواقع، لا هم مصورين الاقمار الصناعيه. تعرفوا انها فكره مضلله. نشرت معاها فكره تانية، هو انه في تحت الاهرامات مدينه متصله مع بعضها. الفكره دي من زمان قوي منتشره ومن زمان الناس بتتكلم عنها. مش بس كده، الفكره انه في مدينه كامله تحت الاهرامات مش موثقه كامله، يعني مش واخدين عليها تاكيد. فعشان كده لما ظهرت فكره الاعمده شبه وثقت الفكره الاولى. طب احنا ما نعرفش ايه هي نظريه المدينه اللي تحت الاهرامات. النظريه دي بتقول لك ان هو في 5 هياكل ضخمه موجوده تحت الاهرامات. الهياكل دي متصله بممرات هندسيه معقده، وكل هيكل من الهياكل ال5 فيه 5 مستويات افقيه والسقف مايل. ومش بس كده، في 8 ادوار عملاقه ويصل ارتفاعها 648 متر، و8 اعمده تنتهي عند مكعبين ضخام، مكعب حجمه 80 متر. لسه مش ده العجيب، تعالى بينا بقى نشوف العجيب. وبالتصوير اللي هم صوروه بالاقمار الصناعيه لقوا انه في غرفه لحد دلوقتي محدش يعرف عنها حاجه، والاوضه دي جايه تحت اوضه الملك على طول. اكتشف الاوضه دي عن طريق التصوير، مفيش اي حد قدر يوصل للاوضه دي. مش بس كده، الاوضه دي اللي هم لسه مكتشفينها بيقول لك انها بتوصل للممرات الحديثه اللي هم لقوها. ممكن الاوضه دي توصلك بعمود من الاعمده اللي بتنزل بقى تحت الارض. بس كده العلماء دول لقوا ممر سري خلف المدخل الخارجي، عباره عن ممر افقي صغير خلف المدخل الرئيسي للهرم. مفيش اي حد دخل الهرم ده وهم عارفين الهرم ده يودي فين وجاي منين. يعني لسه ما اكتشفوش الممر. وشوف كميه التعقيدات اللي موجوده جوه الهرم ده، لك اتبنت بعشوائيه وبالفضائيين. طبيعي العلم والتطور والهندسه اللي هم كانوا فيه في الوقت ده، كل الحاجات دي اللي احنا مش عارفين نعملها ولا قادرين نوصل لها ولا قادرين نكتشفها. حتى بقى كده المنطقه الغامضه اللي اكتشفوها دي فويد او الفراغ الكبير. قدروا بالبحث ده انهم اكتشفوا منطقه كبيره اسمها البيج فويد. الهرم والمنطقه دي اكتشفوها قبل كده باستخدام اشعه الميون، بس ما اتاكدتش، ومع التقنيه الجديده دي تم تاكيدها بنسبه 100% تقريبا. الفراغ اللي اكتشفوه ده كان عباره عن مستطيل فاضي موجود فوق الممر الكبير جوه الهرم. لحد دلوقتي ما فيش اي حد قدر يشوفه او يعرف ايه وظيفته. علم موضوع المدينه اللي موجود تحت الاهرامات، العلم ده منشور على موقع MBDBI. هو مش مجرد كلام، انا قاعد بكلمك عن بحث علمي. موقع MBDBI من اكتر المواقع الموثوقه، المفروض ان هو ما ينشرش اي حاجه منشوره كده على الفاضي الا ما
كان مثبته. تكون مرتاح عزيزي المشاهد، كل حاجه احنا بنتكلم عنها هتلاقي المصادر بتاعتها تحت في الديسكريبشن. اتأكد بنفسك. تعالى بقى خد الصدمة. الحكومة المصرية طلعت ونفت وقالت ان كل الكلام ده كله كذب. طبعا الشعب قال انه طيب الكلام طالع وموثوق، ازاي تطلعوه وتنفوه بالبساطة دي كلها من غير اي دليل؟ لكم على عدم وجود المنطقة دي تحت الاهرامات. كذبوا التقنيات الحديثة اللي اكدت الحوار ده كله. هنا الحكومة المصرية طلعت وردت وقالت هديكوا دليلين. الدليل الاول ان الكلام ده مشهور في مجله علميه مرموقه، وكل الكلام ده كذب وافتراءات من اشخاص غير معلومين. كمان التقنيات الجيوفيزيائيه زي الرادار المخترق اللي هو الGPR، التحليل الزلزالي، تقدر تمسح لاعماق محدوده الارض ما تقدرش تتجاوز 10 متر حتى. ده كان تبريرهم. اما الادعاء عن وجود هياكل ضخمه على عمق 2000 قدم يعني 600 متر هو خيال علمي ملوش اي اساس تقني. اعمق الانفاق في العالم ما وصلوش للارقام دي بسهوله. ازاي عايز يكون في غرف تحت الاهرامات اتبنت قبل 5000 سنه بدون اي اثر او انهيار؟ وهنا طلع حسن عبد البصير وقال مدير متحف الاثار في مكتبه اسكندريه بالحرف ان واحد من اصحاب الادعاءات دي اللي هو كورادو مالينجا، هو باحث معروف في مجال اجسام الطائر المجهول اللي هو YOFS. الشخص ده كان ظاهر في برامج بيتكلم عن الكائنات الفضائيه. فايه اللي دخله الابحاث الاثريه واهرامات؟ يعني الشخص يعمل لقاءات عن فضائيين ويتكلم عن فضائيين، اللي دخله في الاثار؟ مجالين بعاد عن بعض خالص. فهنا حسين عبد البصير اتكلم وقال ان هنا يتحول الامر من بحث علمي لمؤامرات، حاجات ما بتخدمش حقيقه. بصراحه كلامه منطقي بصراحه، ان زي ما انا قلت لكم قبل كده ان نص الغرب كانوا معتقدين ان اللي هم الفضائيين هم اللي بانيين الاهرامات. انا عايزك تركز بقى معايا يا عزيزي المشاهد، لان انا دخلت بنفسي على موقع MBDBI، قريت البحث اللي كان بعنوان The Pyramids Complex Investigated with SAR Technology Preliminary Result and Perspective. وهنا كانت الصدمة. الكلام اللي انتشر عن المدينة الموجودة تحت الأهرامات عكس اللي كان بيتكلم عنه البحث. كانوا بينشروه إن هي فكرة وجود مدينة تحت الأهرامات. تندين على البحث ده نفسه أصلا ما ذكرش أي حاجة أصلا الحوار ده، بس ذكر بس إنهم لقوا ممرات صاعدة بزاوية 42 درجة وغرفة جديدة تحت غرفة الملك على طول. كده وجود البيج فويد. تم اكتشاف تقنية الميون، بس مفيش أي اكتشاف لوجود مدينة او شبكه انفاق عملاقه بعمق 2 كيلومتر. كل التقارير والكلام اللي هم كانوا بيقولوا ده فيستك ملوش اي لازمه، فهو مجرد كلام منشور على مواقع التواصل الاجتماعي على صفحات ملهاش اي اختصاص اصلا. وزي ما قلت لكم هسيب لكم رابط البحث الاصلي تحت موجود في الديسكريبشن، روحوا اقراوا انتوا شوفوا بنفسكم ان هم شوهوا البحث الاصلي حاجات بسيطه قوي منه والفوا حاجات كتيره قوي. طب ليه؟ عشان يخدموا فكره النظريه التانيه، واللي هي خلاص مش مقتنعين ان المصريين هم اللي بنوا الاهرامات. عايز المشاهد بعد ما انت سمعت كل النظريات دي انا عايزك تسيب لي رايك تحت في الكومنتات. لحد هنا الفيديو خلص، اتمنى الفيديو يعجبكم. لو انت مش مشترك في القناه اشترك في القناه ودوس لايك، وما تنساش مخافيا كان اعظم، وبيس يا صاحبي.